ايش بدنا نسوي مع هدول الشباب؟ ايش بدنا نسوي مع الشباب؟ هذا اللي بده ارجيله، هذا بقول لي قوم سوي ارجيله، هذا بقول لي قوم سوي شاي، هذا الساعة 3 الصبح بيجي برفسوني قوم بكون جايين بدي ياكلوا. كرهوني حياتي، ما عم خلوني لا ليلي ليل صار لا نهاري نهار. شلون نسوي؟ شلون نخلص منه؟ أحسن شي نلاقي لنا شي حل هيك يكون كويس. اجيت لقيتها، لقيتها، اجيت. لا والله تعبنا اليوم. يا شباب. اوف اوف اوف. شوف ابو عزام. ابو عزام ها؟ اي والله متشطح والله. ايش والله؟ ما كان في شيء اليوم. تعال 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 نشوف ايش والله ليه؟ خير ابو عزام. ايش بو؟ بعد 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 بعد. شو شو؟ الله ايش بو هذا؟ مرضان مرضان انا. ايش عادي اذا مرضان رح تخوفنا؟ مرضان خوفنا. بعد عني، لا تقربوا علي، لا تقربوا علي. ليش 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 كل هذا ايش في؟ ايش بك؟ صحة صحة ابو عزام ايش في؟ ابو عزام ايش بك؟ لك مرضان مرض خطير. شو شو؟ لك مرض الكورونا. شو؟ عفو الله يا عفو الله. حط كمامة، حط كمامة. ابو عزام شو عم تحكي؟ اليوم لحتى اكتشفت انه مرضان. عفو الله. لا تنفس يا bro، لا تنفس الا تحط كمامة. حاطط كمامة بس ماني خبر انه راح. الله لا يوفقك. شو هاد؟ الله لا يوفقك اذا حكي صحيح. من ايمن ابو عزام؟ ليوم عديتنا. لا لا اليوم اليوم لا اليوم. ولي ساعة لما تجوزت bro راحت. لا تخافوا لا تخافوا. الله لا اليوم اول يوم. ها؟ اليوم اول يوم. طيب طيب انت شلون عرفت؟ رحت حللت. ابو عزام احكي غير هالكلام. طيب طيب. دوم دوم تسوي كاس شاي. شطح شطح ما خلص، ريح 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 حالك، ريح حالك، ريح ريح، نحن بنسوي لك، ريح ريح انت. بطل ليه؟ بطل كاسر. هون. هذا هذا شو؟ لك ابن عمي. ايه؟ لك هذا 15 يوم بيعطينا عمره بموت. لا ولو. ايه والله. بتعرف؟ ايه؟ لازم ندير بالنا عليه، هاي اخر 15 يوم بعمره يا ابو شريك. ابو عزام. ابو عزام رح يروح. ايوه. حرام. تعال نساعده، تعال. ابو عزام حبيبي ايش لازمك؟ ايش لازمك؟ ايش لازمك؟ ابو عزام شو لازمك؟ سكين بدي احطها قدامك. دير بالك، دير بالك. ابو عزام شو لازمك؟ ابو عزام صح صح. لا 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 ابو عزام لا تبكي. ابو عزام، ابو عزام مرضك. ابو عزام لا تبكي، لا تبكي. مو خطير، مو خطير، بنطيب بنطيب. بدك شاي؟ بدك شاي؟ خلص تكرم عينك. خلص ما تعذبكم، ما تعذبكم، ما تعذبكم. لا لا خلص عذبنا عذبنا. طيب ما تعذبكم، بدي اسوي حلقة. لا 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 ريح انت، ريح. سوي لك كاس شاي بسرعة. لا والله بسوي. خلص روح. جوعان. جوعان؟ انا بحط لك عشاء بايدي. احلى ابو عزام، انت بس روح. وجاي عبالي نفس رجلي. هالتكرم. ها؟ نفس رجلي. ايه تكرم عينك، من عيني هيك. خلص ثواني. روح ريح حالك، ريح حالك. مرتاح ابو عزام؟ ريح. صحيح هذا المرض بموت؟ ها؟ لا اعوذ بالله. اعوذ بالله ما بموت يا شعب. مين حكى لك يا لا ما فيك شيء. طول ابو عزام، طول. لازم لازم يا ابو عزام، ابو عزام اسمعني اسمعني. ابو عزام طول. طعمي طعمي طعمي. ابو عزام هذا المرض بس هيك شوي. اوه اوه اشرب اشرب. ابو عزام هذا المرض شوي شوي بيطيب منه، بس بدنا نجيب لك دكاتره وادويه وكذا بتطيب، ما في شيء، ما تخاف انت ماشي؟ انت لا تعمل شيء من انت شو بلزمك؟ انا ايدك اليمين هو ايدك اليسار، ماشي؟ انت كمان انت لا تحرك حالك، ارتاح. طعمي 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 طعمي، بدك شاي بدك قهوه، انت بس خبرنا ايش بدك؟ ما عم بلعب قهوه. عزام اسمع، انت من هون رايح ما بتعمل شيء قوي، بتضل بالك وش ما بدك تخبرنا. تمام تمام تمام. صح. مرتاح مرتاح اخوي؟ مرتاح. الله لا يوفقك، الله لا يوفقك. خلص روح روح روح، ريح ريح ريح. حرام. انا مشترين على كاس شاي ونفس على ليه ما تيجوا الشباب؟ تاخروا الشباب. يا اوف والله غير شكل. يا ريت من زمان جاي هالمرض، يا ريت من زمان جاي هالمرض، هيك واحد كيف هيك بربروك هيك والكل بيشتغل تحت ايده. احلى خطه لك، من وين جت الخطة لعندي ما بعرف. يا عرا عريشي انا، يا عرا عريشي. ابو عزاب، شو حكي؟ سلامتك يا ابو عزاب. سلامتك يا ابو عزاب. سطح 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 سطح، مد اجريك مد اجريك. لك واحد بجيب جنب جنب جيب ليش جيب جنبه كاسة مي، خرج دوم جيب كاسة مي بس انا بس كل لا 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 بعده صار. والله بجيب لك، والله بجيب بعده صار. لا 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 والله بعده صار. هلا والله بجيب لك. لا. خذ خذ. شغلني انت. طعمي طعمي. ابو شريك، ايه صار مر 20 يوم ما صار شيء. والله العظيم ما بعرف يا ابو شريك، يعني انا بعرف هذا المرض 15 يوم واحد بسلم اللوحات بموت. مزبوط. طب هذا ليش هيك لهلا؟ الله بركي هذا المرض تبعه متطور زيادة يا ابو شريك. لا لا. مو عاد حدا انت؟ لا انت؟ لا. ثواني افتح الباب. نشوف. مين؟ السلام عليكم. عليكم السلام. السلام محمد، شو اخبارك؟ طمني عنك. ايش القصة؟ ما في داعي، ايش في؟ في في تفضل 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 نحكي جوا. ايش في؟ تاخذ كمامات حتشغل. قال لي ايش في؟ اللي يا اخي ايش هو؟ ايش هو؟ هذا؟ ايه؟ لك هذا يا ابن الحلال مرضان. مرض ايش؟ ما هو مرض كورونا. كورونا؟ انا بفهم فيه. ها؟ انا بفهم فيه. قول والله. والله. تفهم فيه؟ ايه. شو بدنا شوف لنا يا مع الجهاز. مع الجهاز؟ مع الجهاز كشف كمان. صار له 20 يوم على الحالة. 20 يوم هذا 15 13 15 لازم يسلم، اذا ما في شيء يومين خلاص بالحجر وبيطلعوا. طيب فحص لنا يا انتبه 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 حط كمامات. ما على دمك. ما بصير ما بصير. ايش بقى هذا؟ والله شو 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 مرض ايش شو؟ هلا كورونا هو شغله بيكون معه حرارة، هذا حرارته طبيعية. حرارتي نزلت نزلت، مو عم تسوي لي كمامات. لوين نزلت؟ على الشارع؟ وين تنزل؟ يلا شوفي لك ثاني. افحصه بالجهاز؟ مرضى مرض كورونا. بروك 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 دكتور بروك بروك. استاذ دكتور. اوجعني جسمي كله اوجعني. انا عرفت ايش مرضه. ايش مرضه؟ شو؟ هذا معه انفلونزا الكذب. شو؟ انفلونزا الكذب. شو قصدك؟ يعني هذا ما فيش. يعني هذا ما هو مريض؟ لا. ولا مرضان كورونا؟ ولا مرضان كورونا. الحمد لله طبت، الحمد لله طبت. شو؟ الحمد لله طبت، كان مرضان كورونا. الله لا يوفقك. كنت شو؟ الحمد لله كل مرضان. مالك؟ الحمد لله. الله يوفقك مرة دكتور، ايش هذا؟ لا لا مو دكتور. الحمد لله طبت. طبت؟ مالي دكتور؟ دقيقة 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 دقيقة. مالي دكتور أنا. ليش عملت هيك؟ أنا مالي دكتور. واو خليه يحكي خليه يحكي، ليش عملت هيك؟ والله بدكم صراحة؟ ايه. ايه؟ أنت عم تقول لي روح هيك وتعا وتروح وتعا وعم تشغلوني وما بعرف شو عم تسوي. بتخلوني اسوي ارجيلة بنص الليل. سلحتوني بصراتي كله، كنتوا تخلوني اجيب لكم بزر وكولا على حسابي. روحوا وتعا وروحوا وتعا. تعرفوني انا بموت وقت بدفع الليرة. وشلحتوني بصراتي كله. عرفتوا هذا هو السبب اللي خلاني اكذب عليكم. هذا هو السبب، هذا هو السبب. انتوا اللي حشتوني اعمل هذا الشيء، انتوا اللي حشتوني اعمل هذا الشيء، انتوا اللي خليتوني اعمل هذا. اسكت يا زلمة، اسكت انطر. ضعيف وحاجته. هي مشان تمرض على السوا، مو مشان شيء، مشان يكون مرضك مستحق. لكن عم تخلينا 20 يوم نحن عم نخدمه. كورونا كورونا. شو عم بيصير عنده؟ طلع انفلونزا الكذب مو كورونا. لسه مروان الله يسامحك. ولك هوب قوم سوي لنا شاي قهوة. قوم قوم على ضيوف مكنس. قوم روح. شكلك، روح. لا تطقلها. روح روح ايوب روح. روح ايوب روح. زعجني. كورونا ذبحنا 20 يوم نخدمه. ماشي الغالي ما برد قلبي، بدي اروح بشعري. اقعد. عيفوني اقعد عيفوني هالمرة. اقعد خلص يا زلمة. روح روح. بس بدك صراحة والله العظيم انا والله ايش بو؟ ايش بو؟ حرارته مرتفعة؟ حرارته مرتفعة؟ لا ولو. والله افحصه؟ افحصه افحصه.